وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات تعلم اللغة الألمانية المبتدئين معكم صاحب بدر. إن شاء الله نكمل النهاردة صفحة هوندات سفاي هوند فونسيش من كتاب سبيكتروم آت سفاي. نكمل النهاردة صفحة 252 من كتاب سبيكتروم، ده الصفحة الأخيرة من الأربايت سبوك الخاصة بالوحدة رقم 7 كتاب التدريبات. ريتسل لغز فكية اللي هي المواصلات أو حركة المرور. في هايست داس دو زونجز فوات، ما اسم كلمة الحل. شغايبن زي اكتب دي نوع من الأسماء بتقوسن بوخشتابن بحروف كبيرة. جايب لك هنا هنكتبها هنا بالطريقة دي كده، وهنا جايب لك واحد كلمة وصفها ونقول ايه الكلمة دي. داس ist der Oberbegriff für Autos, Busse und so weiter. Oberbegriff اللي هو المصطلح العام، für لي أوتوس العربيات، بوسه اللي هي الأتوبيسات، أون ذا فايتر إلى آخره. فتكون بقى كلمة إيه؟ في كياس ميتل، في كياس ميتل اللي هي وسائل المواصلات أو وسيلة مواصلات. داميت فيات من فو ألم إن جروسن شتتن، وبواسطتها الواحد بيسافر فو ألم بالأخص غوص شتتن في المدن الكبيرة، أو دميت لكي فيات من الواحد يروح يعني أو يركب فؤلم بالأخص إن غوص شتتن في المدن الكبيرة. يبقى اشتغاسن بان اللي هو الترام. داس براوخت من الواحد بيحتاجه، فين من لما الواحد سون بايشبيل على سبيل المثال مت اينم بوس فارن مشت، لو الواحد عاوز يسافر بالأتوبيس تبقى الفار كارت اللي هي التذكرة. نما فيها أربعة هي كان من إن أينن بوز شتايجن، هنا الواحد يقدر يركب أتوبيس هتبقى الهالت شتلة اللي هي محطة الأتوبيس. هالت شتلة هي كان من تس أوتو أب شتلن، وهنا الواحد يقدر يركن العربية بتاعته. أب شتلن يعني يركن. يبقى البارك بلاتس، بارك بلاتس اللي هو مكان الركن. نما سكس ستة من فليكت فون أينم أندرن بوز أب، الواحد بيقلع أو بيسافر بيها أو بينطلق بيها من اللي هو المكان اللي بيركب بيه الأتوبيسات، بيصعد منه الطيارة. جيت إندغونج اللي هو تغيير اللي هو البوابة نفسها أو بوابة التغيير أو بوابة اللي أنت بتنقلها من مكان تاني عشان تركب الطيارة. هير كوفت من بنزين، هنا الواحد يشتري بنزين. تانك شتلة محطة الوقود. Das ist ein anderes Wort für Bahn. كلمة تانية لكلمة بان. كلمة بان مقصود بيها اللي هي قطر. سوق دي الكلمة التانية بتاعتها. لما نوين هي دوف ان اوتوس شنيل فارن، هنا بيبقى مسموح للسيارات ان هي تمشي بسرعة. الاوتوبان الطريق السريع. داميت كان مان فليجن، وبواسطته الواحد يقدر يسافر. اللي هو الفلوجت سويك الطيارة. الجزء اللي بعده في كيس دوش زاجن اللي هي الرسائل الصوتية اللي موجودة في المواصلات أو في المحطات بتاع العربيات ووسائل المواصلات كلها. والإرجنس زي أكمل دي ريشتج النومن الأسماء الصحيحة. فيغن زي استمع دناخ بعد كده دي لوزنجن اللي هي الحلول. نقرأ الكلمات كده. شتوا مع صفة إرزاتس بوس اللي هي أتوبيسات بديلة. أنفل حادثة أوزجانج اللي هو المخرج. جيبك اللي هي الأمتعة أو الشنط. فلوجشتايج المكان اللي حضرتك بتركب منه الطيارة. بويما اللي هي أشجار. جلايس رصيف. زوندر بوسة أتوبيسات خاصة. شتاوس اللي هي الزحمة. هنفايز شيلدر اللي هي لافتات إرشادية. هنفايز شيلدر. أنا شلوس تسوق اللي هي المواصلة بتاعت القطر. أتوبان الطرق السريعة. هيشتونج اللي هو اتجاه. Sicherheits Hinweis اللي هي إرشادات للأمان. Bitte lassen Sie Ihr Gepäck nicht unbeaufsichtigt. لو سمحت ما تسيبش الشنط بتاعتك أو الأمتعة بتاعتك بطريقة غير مؤمنة. Nummer 1. Achtung, انتبه. Ein Hinweis für Passagiere nach Moskau. Achtung, انتبه. Ein Hinweis, den Behalt für Passagiere, المسافرين nach Moskau إلى موسكو. Flug. LH 6534 ده اسم الرحلة نفسها والطيران. Bitte gehen Sie zu C34. لو سمحت روح إلى، هتكون الفلوج شتايج المكان اللي هو بيطلع منه يركب الطيارة أو المخرج يعني المدخل بتاعها أو المخرج. Nummer 2. Leider kann der Zug Nummer 2. Leider kann der Zug nach Berlin weiterfahren.
Leider kann der Zug nicht nach Berlin weiterfahren. Durch den liegen Zahlreiche auf der Bahnstrecke. Leider, للأسف, kann der Zug nach Berlin nicht nach Berlin weiterfahren. للأسف, القطار لا يستطيع مواصلة السفر إلى برلين. Durch den liegen, durch إيه? Durch den Sturm, من خلال العاصفة, liegen zahlreiche, يكون في zahlreiche, إيه? Zahlreiche Bäume, أشجار, auf den Bahnstrecke, على اللي هو الطريق بتاع السفر أو الطريق اللي هو القطر نفسه. Sie können zur Weiterfahrt, die der Deutschen Bahn benutzen. Hat jeder das Dachdem zur Weiterfahrt, der Mosalat Safar E der Deutschen Bahn? Stadim jene Ersatzbusse, Elia Lutubisat al-Badila. Die Busse stehen am Bahnhof für Sie bereit. Die Busse al-Qatarat stehen, Mawuda, bereit, ja, nur Fakir al-Muntazara. Dies Bahnhof ist für Sie, mein eigener Hadritter. Hanul Hina Ausgang. Hier bei Hina am Ausgang. Die Busse, El Katarat stehen, Mauguda. Am Ausgang, für El Machrak. Dies Bahnhof ist in Mahatta für Sie bereit. Ja, Mauguda muss der Eidel Hadritter, Hadritter Gabha. Wir erreichen in Kurze Leipzig Hauptbahnhof, der nach Frankfurt Abfahrt 20 Uhr 34. Fährt von. Wir erreichen in Kurze Leipzig, Hauptbahnhof, Leipzig, der nach Frankfurt. Der Anschluss zu Gelehier, nach Frankfurt, Frankfurt, Abfahrt, der Entlag Bitaha, 12 Uhr 34, fährt von, ستنطلق من Gleis. Von Gleis 4, من اللي هو الرصيف رقم 4. Nummer 6, hier ist eine Information für die Besuch des Fußballländerbereichs Deutschland gegen Italien. Am Bahnhofsausgang Südseite stehen kostenlose zum Stadion bereit. Hier ist eine Information für eine Malumat für die Besucher, die Zuar des Fußballländerspiels, die Lehrerbet Kula Tilkadem. Deutschland, ألمانيا gegen Italien, ألمانيا تلعب قصاد إيطاليا أم إيه؟ أم بانهوف أوزغانج في اللي هو مخرج المحطة زايدة شتين موجود كوستلوزة زوندر بوسة اللي هي أتوبيسات خاصة zum Stadion bereit. هتبقى زوندر بوسة. Nummer 7, Sie können mit der Straßenbahn 8, hat jeder Hadritter Betraum, Rakam 8 und 5, 10 und 15, Grunau fahren. Grunau fahren, hier Richtung. Richtung Grunau. Tab Nummer 8, es ist wieder Urlaubsverkehr und es gibt auch vielen in Bayern. Es gibt wieder Urlaubsverkehr, wie hier in Moslat al-Ageza und es gibt eh. Es gibt Staus für Sachme auf vielen Autobahnen. Autobahnen in Bayern für Bayern. Auf der A8 Ausfahrt Holzkutzen, Holzkirchen gab es einen einen Unfall. Die Ausfahrt ist gesperrt, bitte beachten Sie. Auf der A8 Ausfahrt Holzkirchen. Aus der A8 Ausfahrt Lower Al-Khruq, Al-Makhraj. Holzkirchen, der ist mir nicht kennen, der Khruq umno. Gab es einen Unfall wie Hatze? Gab es einen Unfall? Die Ausfahrt der Makhraj ist gesperrt, voll auf Mahfuz. Bitte beachten Sie, Khalil Balak Min. دي هم بايش شلدر اللي هي الإرشادات اللي هي لافتات الإرشادات. وبكده نكون أنهينا حلقتنا النهاردة. أتمنى أكون أفدتكم. أشوفكم على خير إن شاء الله في حلقة جديدة.